السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في قناة إناث جيمنج. وفيديو اليوم درست شو أمبرست. طبعا مثل ما أنتم تشوفون هذه الأشياء الطايرة، طبعا ما أدري يمكن تحديث أو شيء. طبعا ما يهم. طبعا هذا سكني، طبعا سويته قبل ما أصور، يعني كذا سكني. وطبعا من يوم رايح تشوفون هذا صوتي جديد كل الفيديوهات يعني، فممكن أرجع صوتي الأصلي، بس خلاص يعني عجبني هذا الصوت فراح أخليه. مثل ما أنتم تشوفون طبعا هذا شعري والأشياء كذا. طبعا ما أدري عن الأشياء الطايرة. طبعا يوش لبست دقيقة، الحمد لله ما لبست شيء. اوكي الحين راح اروح احط اظافر. لا صرفت التعقيم، يلا عادي. يعني هذه احسها يعني مو مرة، ف راح اعطيها ايش اعطيها. خلاص احس ما اقيمها، لان يعني مو مرة يعني كان حلو. هذه حلوة، هذه حلوة مرة يعني، فيعني مو مرة فأقيمها حس 2. وخلينا نشوف اللي بعدها. يلا. طبعا أحس كذا يعني الصوت حلو. اللي بعدها أنا. وطبعا أنا دايما أكون الأخيرة، ما أعرف ليش، بس الحمد لله إني صرت الثالثة، فراح أسوي حركات مرة يعني أحس يعني لازم حركات، يعني مستحيل أنا أطلع من الحركات. في هذه البنت يعني هذه ما أحس مرة حلو، فيعني دقيقة قلبت الشاشة. دقيقة شلون نصالحها؟ دقيقة شوي، اصبروا قلت لي بعدها. طيب أحس إنه دقيقة بعدلها. أيوة عدلتها خيرا. الحين هذا مقيمته، أنا ما بلبسة شيء أبدا. فأشوف هذه يعني حلو، بس لا ما حلو مرة، لأن كل شيء أبيض فأبيض. فالثيم المحقق الخارق تجينا وحدة كذا يعني، فما أحس. طبعا الحين وقت النتائج. أنا ما صرت ولا مركز. طبعا المركز الثالث يعني طلعت، فعشان كذا طلعت برا الماب، فعشان كذا ما حطوها. وباي أحبكم مرة.